السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا، ويزيدنا علما وهدى وتوفيقا وسدادا ورشادا. كما أسأله عز وجل أن يصلح قلوبنا ويخلص نياتنا ويصلح أعمالنا. ثم أشكر الله عز وجل على ما من به من هذا اللقاء، وأسأله عز وجل أن يبارك في جهود القائمين على جمعية الدعوة والإرشاد في أبها، وأن يجزيهم خير الجزاء، وأن يجزي كل من كان سبباً في هذا اللقاء. كما أسأل الله عز وجل أن يجعل هذا اللقاء لقاءً مباركاً نافعاً، وأسأل الله عز وجل أن تحفنا فيه الملائكة وتتنزل علينا فيه السكينة وتغشانا فيه الرحمة، ويذكرنا الله عز وجل في من عنده. أيها الإخوة، كلنا ننشد صلاح قلوبنا، لأن صلاح القلب به صلاح الأعمال، وإذا صلح القلب صلح العمل، وصلحت أعمال كل أعضائك. ولذلك في حديث النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه في الصحيحين، لما بين النبي صلى الله عليه وآله وسلم الأعمال، وأن العبد ينبغي عليه أن يحذر من الحرام ويحذر من أكل الحرام الذي يؤدي إلى فساد القلب وفساد العمل، قال: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. هذه المضغة القلب، إذا صلح فإن كل أعمالك ستكون صالحة، وإذا فسد القلب فإن الأعمال تابعة للقلب. ولذلك يقول ابن تيمية رحمه الله: إن القلب ملك الأعضاء، والملك إذا كان هو الذي سيدير هذه الأعضاء فإن الأعضاء تابعة له. وسماه ابن رجب رحمه الله أمير الأعضاء. والقلب لم يسمى قلبا إلا لتقلبه، فإن القلب يتقلب على صاحبه إلا إذا أصلح الله عز وجل القلب، فإن هذا من توفيق الله عز وجل للعبد. والنبي عليه الصلاة والسلام قال في هذا الحديث، حديث النعمان بن بشير: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. نلاحظ أيها الإخوة أن صلاح الظاهر دليل على صلاح الباطن، وأن صلاح الباطن يؤدي إلى صلاح الظاهر، وليس بينهما تنافر وليس بينهما تضاد. فإن بعض الناس إذا قيل له أصلح عملك أو نصح لإصلاح خطأ أو تقصير قال: الإيمان في القلب، الإيمان في القلب. نقول: لو أن القلب كان صالحا لصلحت الأعضاء. ولذلك عند أهل السنة أن الإيمان قول باللسان، واعتقاد بالجنان أي القلب، وعمل بالجوارح والأركان.
ولا يمكن أيها الإخوة أن يكون القلب صالحا والعمل فاسدا، فإن بينهما تلازما، وهذا التلازم لا ينفك. نعم، قد يحصل تقصير وقد يحصل خطأ، لكن هذا يدل على أن القلب فيه تقصير ويحتاج إلى إصلاح. أيها الإخوة، كلنا نسعى إلى إصلاح قلوبنا، والعبد مأمور بإصلاح قلبه، لأن به نجاته في الدنيا وفلاحه في الآخرة. وقد جاء في كتاب الله عز وجل وفي سنة نبيه عليه الصلاة والسلام ما يدل على عدد من الأمور التي بها يصلح القلب، ثم يصلح بصلاح القلب العمل. وأول هذه الأسباب والوسائل كثرة قراءة القرآن بالتدبر. القرآن كلنا مأمورون بقراءته، وينبغي على العبد أن يحرص على قراءته في كل يوم، لكن المقصود تحريك القلوب بالقرآن. الله عز وجل أيها الإخوة ما أنزل هذا القرآن ليتلى فقط، وإنما أنزله لتدبره والعمل به. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أفلا يتدبرون القرآن؟ ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب، ربط التدبر بالقلب، أم على قلوب أقفالها، يعني كأن القلب أقفل بأقفال وليس قفلا واحدا، فحرم التدبر وحرم التلذذ والتأمل في كلام الله عز وجل. الله عز وجل في سورة البقرة ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذا الكتاب أيها الإخوة فيه هداية ودلالة وإرشاد لمن اتقى الله عز وجل وأصلح قلبه وعمله لله عز وجل. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هذا الكتاب أيها الإخوة إذا لم تقف مع الآيات وتتأمل في كلام الله عز وجل، كما يقول ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: لا تهذوا القرآن هذ الشعر ولا تنثروه نثر الدقل، وقفوا عند عجائبه وحركوا به القلوب. يقول ابن القيم رحمه الله: قراءة آية بتدبر وتأمل وتفكر خير من أن تقرأ القرآن كله دون تدبر ولا تأمل. نعم أيها الإخوة، نحن مجزيون، وهذا من فضل الله عز وجل على كل حرف نقرأه من كتاب الله عز وجل، وهذا من فضل الله وإحسانه أن جعل هذا القرآن رفعة للدرجات لكل من قرأه وكل من تلاه. لكن هذا لا يكفي، أنت تريد أن تحرك بالقرآن قلبك، والله عز وجل حثك على التدبر. فإذا لم تحرك بالقرآن القلب وتتأمل في الآيات وتتأمل في كلام الله عز وجل، وكأن الله عز وجل يخاطبك بكل آية وبكل كلمة تقرأها، فإنك ربما تقرأ القرآن ولا تخرج بأثر ونتيجة لهذه الآيات التي تقرأها. ولذلك إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا فأرع لها سمعك، فإما أمر تؤمر به فتمتثل، وإما نهي تنهى عنه فتمتثل وتنتهي عما نهى الله عز وجل عنه.
يقول ابن القيم رحمه الله: فقراءة القرآن بالتفكر هي أصل صلاح القلوب. إذا أردت أن يصلح الله قلبك فاجلس مع الآيات وتأمل في كلام الله. انظر ما قص الله عز وجل علينا من قصص الأنبياء السابقين والأقوام المكذبين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى، ما كان حديثا يتلى ويذكر فقط لأن نقرأ، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه. هذا الذي ينبغي أيها الإخوة أن نتأمل في آيات الله عز وجل، وأن نعرف أن الله عز وجل أنزل هذا القرآن لنتدبره. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. التدبر، التفكر، التأمل. ما يمضي عليك يوم إلا وتقف مع آية من كتاب الله عز وجل، تقف مع معنى من المعاني. إذا أردت أن ترجع إلى التفسير ارجع يا أخي. الآن بين أيدينا هذه الأجهزة التي أنعم الله عز وجل بها علينا، بضغطة زر وبضغطة إصبع تتأمل في كل التفاسير. ثم هذه الأجهزة بين أيدينا، وربما يمضي علينا الأيام بل ربما بعضنا الشهور ولم يتأمل في كلام الله عز وجل. وإذا جاء رمضان قال: أنا أريد أن أكثر من الحسنات، لأن كل حرف بحسنة والحسنة ب10 أمثالها. طيب متى تتفكر؟ متى تقف مع كلام الله عز وجل؟ إذا لم تقف الآن وتتأمل في كلام الله عز وجل فإنه سيمضي بك الزمان وتنتهي بك الأعمار وتتصرم الأوقات والسنون، ثم تجد أنك قد فرطت في كلام الله عز وجل وفيما أنزل على عباده. ابن تيمية رحمه الله وهو إمام من الأئمة، لما جاء في آخر حياته قال: لقد مضى من عمري ما لو صرفته لكتاب الله عز وجل لكان خيرا. مع أنه رحمه الله كل حياته في سبيل العلم والتعليم والدفاع عن الدين، ومع ذلك يقول هذا الكلام. وكم من عالم لما بلغ من العمر عتيا وقارب الموت تندم على أنه لم يقف مع كلام الله عز وجل. والله عز وجل أيها الإخوة عاتب المؤمنين على عدم خشوعهم: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. والله عز وجل يقول: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. أيها الإخوة، ينبغي أن نحرك بالقرآن قلوبنا، فإن القلب إذا قسى يحتاج إلى مفتاح، ومفتاحه تدبر آيات الله عز وجل والتأمل في آياته. أيها الإخوة، من أسباب صلاح القلوب كثرة ذكر الله عز وجل، وكثرة الذكر ينبغي أن تكون سليقة، بمعنى أن العبد كلما أكثر كلما جلب هذا الذكر له ذكرا آخر، وكلما أبعد عن الذكر تجد أن قلبه يقسو. والقلب أيها الإخوة بحاجة إلى كثرة الذكر. الله عز وجل يقول: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اطمئنان القلب بكثرة الذكر. وإن كان ابن القيم رحمه الله يقول: إن الذكر في هذه الآية المقصود به القرآن، لأنه هو أعظم الذكر كلام الله عز وجل، لكن ينبغي أن تكثر من ذكر الله عز وجل. والله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ولم يأمر الله بالإكثار
من عمل في كتاب الله عز وجل كما أمر بالذكر. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. هذا فضل من الله عز وجل، إذا أكثرت فإن الله يعد لك هذا الفضل، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والنبي عليه الصلاة والسلام كما في صحيح مسلم قال: سبق المفردون. قال الصحابة: هم المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. هذا هو الذي ينبغي أن نحرص عليه، أن نكون من المفردين الذين يذكرون الله كثيرا. وجاء عند الترمذي وغيره أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: ألا أنبئكم، انظروا إلى هذا الحديث العظيم، ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. انظر إلى هذا الفضل العظيم. كل هذه الأعمال الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وخير لكم من كل هذه الأعمال، ثم قال: ذكر الله عز وجل. وهذا يدل أيها الإخوة على أن ذكر الله عز وجل فضله عظيم، وأن العبد ينبغي أن يكون لسانه رطبا من ذكر الله عز وجل. وقد قال عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. انظر، هذا حي وهذا ميت، فالذي يذكر الله عز وجل كمثل هذا الحي، والذي لا يذكر الله عز وجل كمثل الميت. ثم إن أيها الإخوة أحيانا قد تمضي علينا الساعات، نجلس في مجلس ساعة ساعتين حديث وذكر، وربما يكون فيه غيبة وبهتان ومعصية لله عز وجل، ثم لا نذكر الله مرة واحدة. والنبي عليه الصلاة والسلام بين أن مثل هذا المجلس مجلس حسرة، وكأنهم قاموا عن مثل جيفة حمار، نسأل الله العافية. هذا أيها الإخوة من الحرمان، أن تمضي الساعات والأوقات ثم لا تذكر الله عز وجل ذكرا واحدا. يا أخي، إذا ذكرت الله عز وجل مرة واحدة في ملأ، ذكرك الله في ملأ خير منه. الله عز وجل يقول: اذكروني أذكركم. يقول ابن القيم رحمه الله: لو لم يكن للذكر إلا هذه الفائدة، وهي ذكر الله عز وجل لعبده، هذا الملك العظيم الرب الجليل يذكر عبده الضعيف الحقير الذليل، هذا منزلة عالية. ثم تمضي علينا كما ذكرت الأيام الأوقات الطويلة، وربما لا نذكر الله عز وجل فيها. وقد كان لبعض السلف مواقف وقصص كثيرة الحقيقة تدل على أننا مقصرون إذا نظرنا إلى حالهم مع حالنا، وكيف أنهم يستغلون كل لحظة وكل دقيقة وكل ساعة من أوقاتهم في ذكر الله عز وجل. الشيخ بن باز رحمه الله إذا اتصل به متصل في أثناء حديثه أو أثناء انتظاره يذكر الله عز وجل. شخص معه بجواره يمشي هو وإياه يذكر الله عز وجل. وكان عندكم هنا الشيخ عبد الله بن يوسف الوابل رحمه الله، ذكر عنه أنه كان كثير الذكر، حتى إنه في كل مجلس تجد أنه يذكر الله عز وجل، في مجلس رسمي وفي مجلس عائلي وفي مجلس مع الناس. ورأيت بعض طلبة العلم وكبار السن إذا ابتلي بمجلس فيه لغط ولا يمكن أن يخرج منه فإنه يضع يده على فمه ثم يذكر الله عز وجل، تجد أن لسانه وشفتيه
تجد أن لسانه وشفتيه تتحركان لأنه يكثر من ذكر الله عز وجل. وهذا هو الذي ينبغي أيها الإخوة، ينبغي أن نعود أنفسنا على كثرة ذكر الله عز وجل، فإن ذكر الله عز وجل علاج للقلب وصلاح للنفس. وإذا صلح هذا القلب بكثرة الذكر فإنك ستجد أثر ذلك في عملك. ومن أسباب صلاح القلب أيها الإخوة المحافظة على صلاة الفريضة، الصلاة المكتوبة، وعلى النوافل. أما صلاة الفريضة فالنبي عليه الصلاة والسلام كان يقول لبلال رضي الله تعالى عنه: أرحنا بالصلاة يا بلال. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. والنبي عليه الصلاة والسلام يجد راحته واطمئنانه في وقوفه بين يدي الله عز وجل، وذلك لأن العبد أيها الإخوة إذا استشعر هذه الصلاة وأنه يقف بين يدي ملك الملوك وعلام الغيوب، وأنه سيقف هذا الموقف بين يدي الله عز وجل لا يقفه بين يدي أي أحد، فإنه إذا استشعر هذا الأمر فإن الصلاة تكون راحته وطمأنينته، والتي يفزع إليها إذا أراد شيئا أو أراد أمرا من أمور الدنيا فإنه يفزع إلى الصلاة. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا صلى يطيل الصلاة، فلما قيل له قال: فلا أكون عبدا شكورا، وذلك لأنه يناجي ربه عز وجل. وينبغي أيها الإخوة أن نستشعر أن هذه الصلاة ليست تكليفا، وإنما صلة بين العبد الضعيف الصغير المخلوق وبين الخالق العظيم. فإنه إذا استشعر هذا الأمر وأنه جالس بين يدي الله عز وجل فإن هذه الصلاة تكون طمأنينته. ولذلك أيها الإخوة الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذا هو الذي ينبغي، أن تعبد الله كأنك ترى الله عز وجل أمامك. فإن لم تصل إلى هذه المرحلة فاعبد الله كأنه يراك. وهذا أيها الإخوة مرتبة عالية يستشعرها من كانت لذته الصلاة وكان حريصا عليها، كان يأتي إليها مبكرا مع الأذان أو قبل الأذان. وقد جاء عن بعض السلف أنه إذا أذن المؤذن فإنه يترك كل ما بين يديه ويتوجه إلى الصلاة. وهذا أيها الإخوة ما نصل إليها إلا إذا كانت الصلاة طمأنينة للقلب وسعادة وراحة. فينبغي أيها الإخوة أن نستشعر هذه الصلاة، ثم الإكثار من النوافل، وسيأتي معنا. وأثر ذلك على العبد. من أسباب صلاح القلب أيها الإخوة حفظ اللسان عن كثرة الكلام. هذا اللسان أيها الإخوة سبب كثير من المهالك، فكما أنه يرفع الله عز وجل به العبد درجات إذا أكثر من ذكر الله وقراءة القرآن، فإنه قد يورده المهالك ويكون سببا لفساد قلبه إذا أكثر من ذكر أمر محرم أو اشتغل بشيء محرم. ومعاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه لما بين له النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لما سأل النبي عليه الصلاة والسلام قال: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة وحرمني الله عز وجل على النار، دله الرسول عليه الصلاة والسلام. ثم قال في آخر الحديث قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله، أي الذي يملك لك كل هذا؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: أمسك عليك هذا اللسان. قال: وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به، يعني الذي نتكلم به محاسبون عنه. قال: ثكلتك أمك يا معاذ. وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ وتأمل عندما قال عليه الصلاة والسلام حصائد،
كأن هذا اللسان يحصد الحسنات. وكم من شخص جعل لسانه كما قال ابن القيم رحمه الله يفري في أعراض الناس، ثم تجد هذا من الخاسرين الذين ظن أنه يحسن صنعا وقد أساء عملا. وكما يقول قائل: لسانك لا تذكر به عورة امرئ فكلك عورات وللناس ألسن. إذا كنت ترى أن فلانا عنده كذا وتتكلم في فلان، ولا تجلس في مجلس إلا وتكون الغيبة هي فاكهتك، والنميمة هي الذي تشغل به وقتك، فإنك على خطر عظيم. فكثرة الكلام فيما لا يعني مؤد إلى أن هذا القلب يفسد، وأن هذا القلب يبعد عن الصلاح، لأن كثرة الكلام في أمر محرم أو في أمر مباح بما لا فائدة منه، فإن هذا مؤد إلى أن من تكلم بالمباح وأكثر منه ربما أتى إلى الكلام بأمر محرم. ومن أسباب أيها الإخوة صلاح القلوب حسن الخلق. من أسباب صلاح القلوب حسن الخلق، حسن التعامل مع الناس، حسن التعامل مع الآخرين. فإن حسن التعامل والتواضع واللين واللطف سبب لصلاح القلب. والنبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أخرجه أحمد وغيره: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، أي المؤمنين إيمانا كاملا هم الذين يحسنون أخلاقهم مع الخلق. وفي الحديث الذي أخرجه أحمد وغيره النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن العبد ليبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم. يعني الشخص يصلي ويقوم بين يدي الله عز وجل ويصوم النهار، تجد أن شخصا حسن الخلق هو أفضل من هذا الذي أساء خلقه وقصر في التعامل مع الآخرين. حسن الخلق أيها الإخوة إذا لم يحصل سجية وعادة وطبع الله عز وجل الإنسان عليها، فعليه أن يتخلق بالأخلاق الحسنة، عليه أن يحرص على أن يتخلق بالخلق الحسن، يتحلى بالصبر، يحرص على أن يتحلى بالصبر، على التواضع، على اللين، العفو، التسامح مع كل أحد، مع الصغير والكبير والرئيس والمرؤوس، مع أبنائه وزوجه وذريته وبناته. إذا حاول الإنسان أن يصلح أخلاقه مع الآخرين فإنه يبدأ شيئا فشيئا، وإذا لم تكن صابرا فتصبر، إذا لم تكن حليما فتحلم، إذا لم تكن كريما فحاول أن تتحلى بهذا الخلق، لكن شيئا فشيئا. والله عز وجل قد يطبع بعض الناس على الأخلاق الحسنة وتكون طبيعة وسجية له، وبعض الناس قد يكون عنده بعض الأخلاق التي يصعب عليه أن يغيرها، لكن إذا جاهد نفسه فإن الله عز وجل يعينه. أيها الإخوة، إذا صلح قلبك وطاب عملك فإن لذلك ثمرات على العبد. وقد جاء في صحيح مسلم عن العباس رضي الله تعالى عنه أنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا. ذاق طعم الإيمان أي حلاوة الإيمان. فإن العبد إذا عمل عملا صالحا وأصلح قلبه فإن الله عز وجل يرزقه الطمأنينة والسكينة.
وجاء عن بعض السلف أنهم كانوا إذا قيل لهم في أمر من الأمور أو يترك عملا من الأعمال قال هذا راحتي واطمئناني. إبراهيم بن أدهم رحمه الله يقول لو يعلم الملوك وأبناء الملوك ما نحن عليه لجالدونا على ذلك بالسيوف. يعني الراحة والطمأنينة التي نجدها في طاعة الله عز وجل، يقول لو يعلمون هؤلاء الملوك وأبناء الملوك وغيرهم، يعني هذا الملوك وأبناء الملوك الذين هم في النعيم، فما بالكم من دونهم؟ قال لو يعلمون ما نحن فيه لجالدونا عليه بالسيوف. ابن تيمية رحمه الله يقول إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. ما جنة الدنيا؟ الأموال، كثرة البنين، كثرة العمائر والعقارات والمناصب العالية؟ لا والله، جنة الدنيا في راحة القلب واطمئنانه وسعادته بطاعة ربه. ولما قيل لابن تيمية رحمه الله عن السجن وقد سجن 7 مرات قال ما يفعل أعدائي بي؟ سجني خلوة وقتلي شهادة، خلوة مع الله عز وجل. هؤلاء الذين عرفوا حقيقة الدنيا وأن هذه الدنيا ظل زائل ونعيم عما قريب ينقضي، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، ثم تنقضي، ثم ماذا؟ يبقى لك عملك الصالح، هو الذي سيكون معك عندما تلاقي رب العزة والجلال. ومن ثمرات أيها الإخوة، من ثمرات العمل الصالح أن تسرك، من ثمرات القلب الصالح وصلاح القلب أن ترى أن حسنتك تسرك إذا فعلت حسنة، وإذا فعلت سيئة فإنها تسوءك. هذا هو الذي يدل على صلاح القلب. إذا فعلت حسنة تحمد الله عز وجل أن يسر لك هذا العمل. إذا أنفقت، تصدقت، صليت، وصلت رحمك، عملت عملا صالحا، فإنك تجد سرورا واطمئنانا. وقد جاء هذا في أكثر من حديث عن النبي عليه الصلاة والسلام: من سرته حسنته وساءته سيئته فهذا هو الإيمان. ومن علامات صلاح القلب أيها الإخوة أن تعلم أن هذا العمل الذي عملته بتوفيق الله عز وجل، ليس من أجلك، ليس من أجل مالك ولا صحتك ولا أنك حصلت على من فلان أو من فلان على أمر من الأمور، لا، هذا توفيق من الله عز وجل، فتنسب الفضل لله عز وجل. هذا دليل على أن الله أصلح قلبك، ولست أنت من عمل هذا العمل بسبب منك، وإنما بتوفيق من الله عز وجل. فهذا يدل على أن العبد صلح قلبه، ولذلك نسب الفضل لمسديه ومنعمه وهو الله عز وجل. أيها الإخوة، ينبغي أن نحذر من فساد القلوب ومرض القلب، فإن القلب إذا فسد وإذا مرضت بقية الأعضاء. وقد قال الله عز وجل: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. الران هو العمل السيء، وتجد في نفسك الضيق والحرج، وتجد أنك في حرج ومشقة. لماذا؟ بما كانوا يكسبون، بعملك، بما كسبت يداك. أنت الذي أورد نفسه وقلبه المهالك. والله عز وجل بيّن أن العبد إذا أصابه هذا المرض وهذا السوء
وأصيب في قلبه بنوع من الغفلة والبعد والصد عن طاعة الله عز وجل، فعليه أن يرجع، عليه أن يراجع ولا يتأخر. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. إذا مسه طائف من الشيطان أي معصية، دله الشيطان على أمر، دله الشيطان على سوء، تذكر الله عز وجل ثم رجع فإذا هم مبصرون، أبصر طريق الحق والهداية فرجع. والله عز وجل يقول: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ذكروا الله عز وجل وذكروا ما عند الله من الجزاء وما عند الله عز وجل من العقاب، فتذكر فرجع وأناب. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى العصيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. لا يكن الله أهون الناظرين إليك إذا كان الجوال بيدك وتتصفح وتنظر المحرمات وليس عندك رقيب ولا حسيب. تذكر الله عز وجل وأن الله يراقب أعمالك ومطلع على كل صغيرة وكبيرة. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. ولا يكن الله أهون الناظرين إليك إذا لممت بمعصية أو ذنب، ينبغي أن ترجع مبكرا ولا تتمادى في عمل السيئات، فإن الأعمال السيئة تجتمع قليلا فقليلا حتى تجتمع على القلب فتهلكه. ولذلك جاء في صحيح مسلم عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء. يعني أي قلب أشرب هذه المعصية وعملها ينكت في قلبه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء، أي أنكرها ولم يعملها نكت في قلبه نكتة بيضاء، حتى تصير على قلبين، أي القلوب على قلبين، على أبيض مثل الصفا، مثل الصفا أبيض، على أبيض مثل الصفا فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. هذا الفضل من الله عز وجل، هذه المرتبة العالية، أن الله عز وجل يطهر قلبك من السيئات. والآخر، انظر إلى القلب الآخر، أسود مربادا كالكوز مجخيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. يعني شوف هذا القلب الذي تجمعت عليه السيئات. العبد أحيانا يقول هذه سيئة، هذه صغيرة، هذه صغيرة، هذه سيئة يسيرة، أتوب إلى الله عز وجل، وما يدري هذا المسكين أن هذه السيئات تجتمع على قلبه، ثم يصبح هذا القلب كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. وهذا الحقيقة كأن هذا القلب لا يفرق الآن بين المعروف والمنكر. هذه درجة من الحرمان عظيمة، يعني أصبح لا يفرق بين المنكر والمعروف. والسبب ما هو؟ أنه تساهل في بداية الأمر فلم يصلح قلبه ولم ينظر إلى هذه الأعمال أنها قد تفسد قلبه ثم تكون الخسارة له. والله عز وجل يقول: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، يعني لما زاغ وترك طريق الحق أزاغ الله قلبه عن الطريق المستقيم. وينبغي أيها الإخوة أن نستشعر أن عمل الحسنات هو الذي ينفع القلب،
وأنك كلما عملت حسنة ازددت قربا من الله عز وجل، وكلما عملت سيئة ازددت بعدا من الله عز وجل. وأنت الذي تحكم على نفسك. انظر في الأعمال التي تعملها، انظر في الأعمال التي تعملها. ثم أيها الإخوة، ينبغي أن نتضرع إلى الله عز وجل بسؤاله صلاح قلوبنا. وقد كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يدعو بذلك في عدد من الأدعية، كما قال عليه الصلاة والسلام: اللهم اجعل في قلبي نورا. ادعو بهذا الدعاء: اللهم اجعل في قلبي نورا. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يكثر من هذا الدعاء. وكان من دعائه عليه الصلاة والسلام أنه يقول: اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع. ويقول في هذا الحديث: اللهم آت نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وهذه أحاديث كلها ثبتت في الصحيحين أو أحدهما. وكان من دعائه عليه الصلاة والسلام كما ذكر أنس رضي الله تعالى عنه: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يقول أنس رضي الله تعالى عنه: فسألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقلت: يا رسول الله، آمنا بك وبما جئت، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ يقول أنس رضي الله تعالى عنه النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله عز وجل يقلبها كيف يشاء. يعني هذا هو الرسول عليه الصلاة والسلام يدعو بهذا الدعاء: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ثم يخبر أنس رضي الله تعالى عنه أن القلوب بين أصبعين من أصابع الله عز وجل يقلبها كيف يشاء. هذا القلب أيها الإخوة تمسي مؤمنا وتصبح كافرا، وتصبح مؤمنا وتمسي كافرا. ينبغي أن نحذر أشد الحذر من تقلب القلب، وأن ندعو الله عز وجل كثيرا أن يصلح قلوبنا. وكان الشيخ ابن باز رحمه الله كان يدعو كثيرا: اللهم أصلح قلبي وعملي. لأن إذا صلح قلبك وعملك صلحت أعمالك كلها. إذا أصلح الله قلبك صلح عملك، وإذا أصلح الله عملك صلح قلبك. ينبغي أن نكثر من دعاء الله عز وجل أن يصلح أعمالنا وأن يخلص نياتنا. أيها الإخوة، إن العبد إذا أكثر من طاعة الله عز وجل وأكثر من النوافل والحسنات فإن الله عز وجل يوفقه إلى صلاح قلبه وإلى صلاح عمله. والله لا يضيع ولا يضيع من أحسن عملا. فإن العبد إذا عمل عملا خالصا لله صالحا موافقا لهدي النبي عليه الصلاة والسلام فإن الله لا يكاد يضيعه. وأما من أصلح عمله ظاهرا ثم أفسده باطنا فإن هذا هو الذي يخشى عليه. ولذلك مما قيل في هذا الحديث إن الذي يعمل عملا صالحا ثم يختم له بعمل سوء، قيل إنه بسبب عمله الذي في السر العمل السيء، فإنه لو أصلح ما بينه وبين الله في السر أصلح الله ما بينه وما بينه علانية. وكما يقول أحد السلف: من أسر سريرة أظهرها الله عز وجل على فلتات لسانه وأعماله، إن رضي وإلا لم يرضى. كل من أسر سريرة سواء كانت سيئة أو كانت حسنة فإن الله عز وجل يظهرها. ومن يأمر غيره بالعمل الصالح ثم هو يخالفه، جاء في الصحيح أنه من أول من تسعر بهم النار يوم القيامة. وعامل بعلمه لم يعمل معذب من قبل عباد الوثن. فلنحرص أيها الإخوة على أن نصلح أعمالنا وأن نصلح قلوبنا وأن نخلص نياتنا لله عز وجل
وعلينا أن نسأل الله عز وجل ونكثر من دعاء الله عز وجل أن يصلح قلوبنا وأن يخلص نياتنا. أسأل الله عز وجل أن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه وضامنة لأجره، كما أسأله عز وجل أن يصلح فساد قلوبنا وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه عز وجل، كما أسأله عز وجل للجميع التوفيق والسداد. وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وأن يكتمنا عنده من الذاكرين له جل وعلا، وأن ينصر دينه ويعلي كلمته ويعز أولياءه، وأن يحفظ على هذا البلد دينه وأمنه ورخاءه واستقراره وجميع بلاد المسلمين. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.